السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال، ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الراندا كتجي على طول بياسه كما شفتوا معايا في الصوره، مخدومة في قفطان، تقدروا تخدموها حتى في جلابه. المهم كتجي على طول بياسه، راندا اللي ساهله، شفتوا معايا فيها غير العوينات، الطريقة ديالها سهلة. غادي نحتاجوا دائما الحرير اللي مبروم على ثلاثة ديال الشعرات. اول حاجة غادي نثبتوا الحرير. بالنسبة لهاد الراندا هادي كتقدروا تخدموها بالعدد اللي بغيتو، المهم كتبدا من 4 وانتم طالعين، من 4 ديال الغريزات وانتم طالعين، تقدروا تخدموها ب6 7 حتى ل 8 ديال الغريزات، كتجي زوينة. الا عرضتو بزاف ما كتبقاش، ماشي ما غاديش تجي نفس الشكل اللي شفتو في الصورة. المهم انا غادي نخدمها ب5 ديال الغريزات. كنديروا بناء الغرز، غريزة على اليمين، غريزة على اليسار، حتى كنوصلوا لعدد الغرز اللي بغينا. ما تنساوش البنات اللايكات ديالكم، ما تنساوش الا كنتم ابونيين ما تنساوش اللايكات، كنتم ما ابونيينش تابوناو في القناة وفعلوا الجرس باش يوصلكم اي فيديو جديد كنحط. الاخوات كيقولوا لي ما كيوصلوناش الفيديوهات الجدد، راه كتكونوا داك الجرس ما كتكونوش تفعلتوه، ما كتكونوش ضغطتوا عليه اللي فيه واحد الرنات هكا من الفوق، ضغطوا على داك الجرس باش اي حاجة اي فيديو جديد حطيت كيوصلكم. هانتوما هنايا درت 1 2 3 4، غادي نزيد واحد الغريزة. كما قلت لكم انا بغيت نخدمها ب5 ديال الغريزات اللي في الصورة، على حسب اللي في الصورة في هذاك القفيطين. المهم الا بغيتو حتى ديك الطريزه اللي في القفطان نشاركها معكم، خليوها ليا في التعاليق ونشارك معكم الطريقة ديال الخدمة ديال هذيك الطرزه. غادي نجي نشد في الثوب مباشرة. واحد 2 3 4 5، ها هي الخامسة. غادي نعاود نشد ثاني في الثوب. وغادي نرجع في هاد الغريزات، الغريزة الاولى، الغريزة الثانية، الغرزه الثالثة، الغرزه الرابعة، والغريزه الخامسة. نضرب في الثوب وغادي نجي اول حاجة غندير غنخلي هاد الغرزه ونشد في هادي، غادي ندير عوينه ونشد في الغرز الاخرين اللي بقاو عندي عادي. غادي نزكي الثوب لانه كيبقى كيلعب ما كيخلينيش نخدم على خاطري. هاد الغرز الاخرين كنضربوا فيهم عادي، ما كندير لا عوينه لا حتى شي حاجة. نضرب في الثوب ونعاود نرجع، غادي نضرب ثاني الغرز الاولين عادي. هانتوما 1 2 3، وحنا عندنا 5 ديال الغرزات، 2 غيكونوا في هاد العوينة. هادي العوينة غنديروا فيها 2 ديال الغرزات. غادي نشد في الثوب وغادي نجي دابا نضرب وسط العوينة، نخلي الغرزه الاولى نضرب فيها. هانتوما اول غرزه نضرب فيها، نخلي الثانية ونضرب في الثالثة، والغريزات الاخرين كنضربوا فيهم عادي. نضرب في الثوب وغادي نرجع دابا نضرب في هاد الغريزات 2 الاولين و2 في هاد العوينة هادي هي 4، والغرزه الخامسة ها هي هنايا عندنا في الجنب. ضرب في الثوب، شفتوا غادي العوينات وكيمشيو لديك الجهة، كيجيو بشكل مائل. غادي نضرب في وسط العوينة وغادي نخلي ثاني هادي ونضرب في هادي اللي موراها، وما ننساش واحد الغريزة عندي هنايا. المبتدئات حسبوا نتوما كتخدموا كتحسبوا باش ما كتضيعوا حتى شي غرزه. جوج الغريزات دائما في العوينه، الغرز الاخرين عادي. نضرب في الثوب. غادي نمشي دابا الغريزة الاولى، الغريزة الثانية والغريزه الثالثة كاينه وسط العوينة. وغادي ندير ثاني دابا عوينه، نخلي هادي ونشد في هادي، نضرب في الثوب ونرجع نعمر ثاني في العوينة جوج ديال الغريزات، والغريزات الاخرين كنضربوا فيهم عادي. هانتوما دابا غادي نبدا ثاني العوينات من جديد، غنخلي هادي ونضرب في هادي، والغرز الاخرين كنضربوا فيهم عادي. نضرب في الثوب، نرجع ثاني كتعاود نفس الخدمة، يعني حتى كتساليو السطر الاول عاد كتبداو ثاني سطر اخر، كتساليو سطر هكا عاد كتبداو ثاني واحد اخر بحال هكا. العوينة كنعمرو فيها جوج الغرزات. نضربو في الثوب، ودابا غادي نخلي غادي نضرب في هاد الغرزه هنايا، وغادي ندير العوينة الاخرى. غادي نخلي ثاني هادي ونضرب في هادي. ها نتوما شفتوا كيفاش كيجي بيناتهم واحد شوية د الفرق ما بين السطر ديال هاد العوينات والسطر الاخر، كيجي بيناتهم واحد شوية. وكنرجعوا عادي. العوينة كنعمرو فيها جوج ديال الغرزات، وما ننساش الغريزة اللي عندي هنايا. ونعاود ثاني نفس الشيء، نضرب في الغرزه اللي في وسط العوينة وندير عوينه اخرى. غنخلي ثاني هاد الغرزه ونضرب في هادي. كتبقى تكرر نفس الحاجة، يعني تعرفوا غير البديه كيفاش، صافي من بعد راه كيجيكم كلشي ساهل. هي راه كتبان البنات كتبان رقيقه هاد الرانده هادي، راه غير مع الزوم كتبان بحال كبيرة وعريضه، راه هي صغيرة، حتى خمسة الغريزات راه ما تيكونوش عراضين بزاف. صافي المرة الجاية غادي نديروا العوينة الاخرى، كيجيونا 4 ديال العوينات، يعني هاد السطر هذا غتجينا فيه اخر عوينه. ها هي الاخرى، ونضرب في الثوب. صافي غادي نرجع وغادي نعاود نبدا ثاني نفس هاد السطر، كديروه 5 ديال المرات. صافي كتكملوا بهذا الشكل هذا. ها نتوما 5 ديال السطوره، 1 2 3 4 5. غتعبروا هاد المسافة غتخدموها simple، ما فيها لا عوينات لا حتى شي حاجة، والمسافة اللي موراها كتخدموها مخالفة، يعني بدينا العوينات من هاد الجهة وحنا غاديين لهيه، المرة الاخرى غتبداوها من الجهة الاخرى وانتم جايين هكا. كيجيو هذوك ولا السطيرات ديال العوينات كيجيو مختلفين على هكا، المرة الاخرى كيجيو مايلين في الجهة الاخرى. نتمنى الفيديو يكون واضح، تكونوا فهمتوا واستفدتوا معايا في هذا الفيديو هذا. وكما قلت لكم الا عجبتكم هذيك الطريزه اللي في القفطان وبغيتوا نشارك معكم الطريقة ديال الخدمة ديالها، خليوا لي في التعاليق وما تنساوش اللايكات ديالكم. شكرا لكم بزاف، نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.